هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. الحمد لله، جزاكم الله خير، وكل عام والجميع بخير. أنت بخير، بارك الله فيك. نختم إن شاء الله بقصيدة الجذع قد طلبت منا، الذي حن لرسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أبدي المنبر. العلماء يعلمون ذلك وكل الأمة المحمدية. لله جزع مغرم وجزوع، نالت به شرف الجنان جزوع. عليك حاله في فراق أحبة، لكنني مع بعدهم مقطوع. واختار باقية على الدنيا، وها أنا ذا بسم غرامها ملسوع. يا جذع من أولى وأحرى بالبكاء، فلئن هجرت فإنني ممنوع. ما زادهاك فكدت شوقا تصطلي، من نار بين قد شواك ولوع. فغدوت مثل النوق تبكي، عندما لفت الصحاب حنينك المسموع. قل لي بربك ما رأيت بسيدي، لما جرت من مغلتيك دموع. أشممت مسكا ضاع من أنفاسه، فغدا شذا ذاك الغرام يضوع. أسباك طرف أكحل ومزجج، أم ذاك ثغر واسع وضليع. أأقام شوقك يا جذع، أأقام شوقك ثم لم يقعده منك جماله وقوامه المرفوع. أم أنه قطع الحشا لما مشى، فغدوت تشكو هجره وتذيع أمشاقك الوجه الملثم بالضياء، والنور يخرج منه وهو سطوع. أمشاقك الوجه الملثم بالضياء، والنور يخرج منه وهو سطوع. فكأن طلعته إذا اعتجر العمامة، بدر تم تم منه طلوع. النبي كأن طلعته إذا لبس العمامة، بدر تم تم منه طلوع. وإذا توسط للصحاب فظاهر النبي ظاهر بوضاءة، وعلى الجميع خشوع من هيبة لجلاله، ومن البهاء زان المهابة ثوبه المرقوع. وإذا تكلم النبي إذا تكلم بانا
بين مفلج نور وقول جامع وبديع متكفئا في غير تيه إن مشى فالخطو منه محكم ودريع متواضع رقع الثياب ونعله لم يخلو منه الخصف والترقيع يرعى كما يعلو ويعلف دابة يمشي ويشري تارة ويبيع ويجالس الفقراء والصبيان والمرضى يشيع إن دعا التشيع ما عاب قط مجالسيه ولم يرى فعل له مستنكر وصنيع وتورمت قدماه فاشتكت الدجا شكرا يناجي والأنام هجوع الشهر والشهران لم توقد له نار النبي لا توقد له نار فيعصب إن توالى الجوع وهو الذي رفض الدنا وقد ارتضى عيش الكفاف يقات ثم يجيع النبي يجيع يا ليتني جذع كنت لحاك لما ضمكم صدر هناك وكيع طالله تلك لضمة لو نالها إبليس ذاك لآب وهو مطيع ما أنت وحدك يا جذيع من اكتوى بلظى الفراق وكاد منه يضيع هذا الذي فجأ الصحابة فقده فبكاه جهرا شائب ورضيع وعلى الحنين وناح من فوق الثرى والكل من هول النبى مفزوع حتى احتواهم نور طه وضمهم فانفض روع واطمأنا مروع لما سرى النور البشير مبشرا ما الموت إلا نقلة ورجوع فحياته خير كذاك مماته خير فلم يسقط به تشريع النبي حي النبي حي شهيد قائم في قبره يرقى ويقري مبصر وسميع فرط ليفرح إن رأى حسنا ويمحو كل فعل شان وهو شنيع سنتك الجليلة لم تزل شرع الهوى بك كم يلوذ وجيع ما بالعجيب وقد حرمت وصال من تهوى إذا أبكى الفؤاد ودوع فالنوح معهود لدى أهل الهوى عند النوى ما بالبكى تشنيع هذا الذي لم تحتمل أنواره صم الجبال تنين ثم تطيع هذا محمد هذا محمد خير من حمدت له شيب حسان كلها تشريع شرفت بمقدمه وطابت طيبة طابت طيبة وتعطرت مذحل فيها ربوع